يا عمري طولي بالك، طولي بالك، انا مو قلت لك حد 10 ايام، 10 ايام ذكرها العيش الحالة تطلب الطلاق وتروح، عود ساعتها والله شهر واحد تكون عندي بالبيت ونتجوز. انت بس طولي بالك يا عمري. ما ضل شيء، ما ضل شيء، يعني اذا راح كثير ضل يقول ايش بك؟ والله لا خليك تعرفين، لا عيشك عيشة، لا خليك تعيشين عيشة ما عشتيها بحياتك. بس طولي بالك. بدك تتجوز علي؟ بدك تتجوز علي؟ بدك تتجوز قلت لي يا خاين، بدك تتجوز علي؟ والله هاي اخر ليلة بعمرك، اخر ليلة بعمرك هي. قلت لي بدك تتجوز؟ ها ها. كل هالقد قرن ابو خضير؟ هذا انتهين؟ الا وين بدي اكون؟ والله اليوم اخر ليلة بعمرك، بدي اطلع بروحك اليوم. بسيطة بسيطة، ترجع ولا ما ترجع؟ إذا هي ما فوتها براسك أنا ما بكون أم خضر. وآها بسيطة، أنا أقمشة، بدك ترجع ولا ما ترجع؟ بسيطة.